Yo brothers، خاوتي، راني جبت لكم الترند اللي راهو داير حالة ومقلب الدنيا، وبزاف ناس غافلة عليه والله يعرفوه، واصلا مازال ما بداوش فيه، واللي هو تعدين العملة تاع ال Hamster Coin. هي واحدة من بزاف العملات اللي خرجوا في هذا الشهر اللي رانا فيه، جوان. واش هي اصلا هذه العملة؟ هي باختصار شديد هي bot في التليجرام، تدخل له وتبدا تلايم في العملات بشكل يومي. والشركة اللي خدمت هذه الفكرة قالت بلي مستقبل رايح تدخل منه الدراهم، وانا شخصيا مشارك فيه، خطرش اول حاجة ما تحتاج دراهم، وثاني حاجة ما تديش وقت كبير، même pas 2 دقائق راك فريتها. انا اكثر عمله اللي نقولوا حاط عليها عيني هي ال Hamster Coin. عندي عملات خلاف اللي فيهم، الا حبيتوا ندير فيديو نحكي عليهم قولوا لي في les commentaires. بالمناسبة خاوتي، ال bot الى من نقاط روحه، يعني تلقائيا انت اللي عليك تدخل تطور الدخل في الساعة الخاص بيك، واللي هو اجمالي النقاط اللي تدخلها في مدة ساعة. وماذا بك تدخل كل 3 سوايع تكولكتي العملات، خطرش ال mine يخدم 3 سوايع ويحبس حتى تعاود تدخل باش عاود يتاكتيفا من جديد. بالنسبة للسعر تاعو خاوتي، حاجة ما هي باينة عليه، وما كانش كيما نقولوا جهة رسمية ولا هضرة رسمية جات عليه، سواء من عند الشركة تاع اللي خدمت هذه الفكرة. بصح الانسان يجرب، ما هو خاسر والو. وكاين فكرة خاوتي، الانسان وقت فات تحشات له في البيتكوين، ماذا به ما تعاودش معه نفس الغلطة وتتحشالو في هذه العملات جدد. والحاجة اللي محفزتني اني نكمل ونزيد هي انه كاين اقبال كبير من الناس عليه، قصدك كامل الدنيا راهي تلايم ارقام تخوف، وكاين اللي راه واصل نقاط خيالية. وفي اخر شيء راني خليت رابط تاع العملة تاع الهامستر في الوصف، ولا تلقاها في اول تعليق. وهذه يا خوتي وصلنا لاخر فيديو. تهلاو brothers، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.